السلام البنات، لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي دايرين مع هذا الكونفينمون هذا؟ كي دايرين مع هاد الاجواء هذه ديال القنطه في الدار؟ المهم نتمنى ربي يرفع علينا هذا البلاء هذا ان شاء الله وترجع حياتنا عاديه كما كانت قبل. هانتوما كتشوفوا معايا اليوم جيت نتحال واحد الكوموند ديال واحد السيده من هنا كنوجه لها تحيه اللي هي اسمها من بن قرير. عندها واحد الكوموند ديالها ديال خلطه الزيوت، ها هي دي، وهذه الزيت ديال الحشيش حتى هي كريانات اخرين محتاجينها، وجيت نعصرها ما بقاتلياش وجيت كنعصرها. الخلطه ديال الزيوت اللي كتشوفوا فيها كاين فيها قرنفل، كاين فيها الحشيش، كاين فيها زريعه البصله، الجرجير، الخردل، بزاف حريقه، بزاف ديال الحوايج، حبه الشاش. المهم فيها مكونات اللي هما كتار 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 وغزالين لتساقط الشعر، فراه ملي كتستعملوها كتعطيكم النتيجه في اسرع وقت. يعني كاع اللي داوها من عندي شكروها بزاف، وخصوصا البنات من فرنسا راه عارفيني دابا يدخلوا تما يخليو تعبير. كان عندهم الشعر ديالهم مره مرزي وما خلاو حتى طريقتهم وما خلاو حتى حاجه، وملي استعملوا هاد الخلطه هادي فما بقاش شعرهم كيطيح، وتبارك الله خلف ليهم الشعر توا. هانتوما كتشوفوا معايا هذه الزيت ديال الحشيش وهذه الخلطه. كاين اللي كيبغي الزيت ديال الحشيش بوحدها وكاين اللي كيبغيها في الخلطه. انا هنايا كنضيفها في الخلطه، كنضيف مع هاد المكونات اللي قلت لكم شي حاجه اللي هي رائعه للبشره ولا للشعر. هانتوما كتشوفوا الزيت فين كيخرج، ما كنزيدو ليها حتى حاجه، يعني كتاخدو زيت 100% طبيعيه ما فيهاش حتى شي اضافات. هانتوما كتشوفوا هادي، انا نوريكم الزيت الحشيش حتى هي هادي المعجنه، وهذا الصفير اللي كيخرج من اللي كيتعصروا البقايا ديالهم. غادي الاغلبيه يسولوني واش كنستعمل اشنو كندير هادو كارليهم، ما كيبقاش فيهم حتى شي نفع حيت كلشي هانتوما كتشوفوها كتفتت وبقات فيها حتى فايده، يعني الفوائد ديالها كاملين مشاو في الزيت. هانتوما كتشوفوا الصراحه هاد الخلطه هادي ننصحكم وننصح اي واحد شعرو كيطيح يستعملها او شعرو ما كيطواش. هاد الخلطه هادي كتلعب على الشعر اللي كيكون ما كيطواش، وكتلعب على التساقط ديال الشعر، كتوقف التساقط ديالو في 15 يوم الاولى، كتبقاو تستعملوها نهار نهار لا، وموراها كتوليو تستعملوها 3 المرات او 2 المرات في السيمانه. موراها صافي ملي كتفوت ديك 15 يوم 3 المرات كافيه. كتشوفوا ان شعركم 15 يوم ما بقاش كيطيح. وفي الشهر الاول كتشوفوا دوك الخلفات دوك اعداء الوطن كما سماتهم اسماء بروكسيل، كنسميهم اعداء الوطن. دوك الشنيتوبات اللي كيكونوا كينبتوا هادوك حتى هما كتلاحظوهم راه بداو كينوضوا لكم وحدين جدادين وصغيورين. فالصراحه اش غنقول لكم، هاد الزيت هادي ماشي حيت انا كنصايبها ولا مي هادي الخلطه خاصه بيا وكنسميها الخلطه السحريه، شي حاجه سحريه نيت كتعطي واحد الفيد ديالها غزال. ما كاينش اللي خداها من عندي وما شكرهاش. كاينين الناس اللي تبعوا قبل 3 سنين والشعر ديالهم مره والو، كاين اللي كاع كانوا كيستعملوا بلازما ما عطاتهمش نتيجه، ملي استعملوها هي فالحمد لله عطاتهم واحد النتيجه جد رائعه وراضيين عليها. وكاينين الناس كاع اللي كيعانيو من الصلع كيستعملوها هي بالحق بالموازاه مع ديرمارولا، كيستعملوا ديرمارولا وكيستعملوا هذه الخلطه هذه ديال الزيوت وكتعطيهم واحد النتيجه اللي هي رائعه. هذه كنا خديناها تحدي مع واحد الكليان حتى هو كان كيفكر باش غيمشي يزرع الشعر ديالو في تركيا. ملي جا مراتو هي اللي صراحه شجعته باش غياخدها، هو قال لها ما تعمل لي والو. ملي خداها الصراحه بالله الشعر رجع لنا بعد مده، الشعر ديالو نابت، هو بيدو مصدوم من النتيجه ولغى الفكره ديال انه غادي يزرع الشعر في تركيا. قالك انا ما كنتش كنتوقع ان كاينه شي حاجه كداوي، حيت تيقولوا الصلاه مستحيل انه يتعالج من غير الزراعه، فانا كنقول لكم ماشي مستحيل، ولكن كيخصو شويه الخدمه وكيخصو الانسان تكون عنده العزيمه والاراده، ماشي يستعملها مره وجوج ويقول لكم عطاتني حتى نتيجه. لا، كنقول لكم استعملوا الطريقه اللي كنعطيكم، الطريقه اللي كنعطيها لكم، ما تزيدوا حتى اجتهاد منكم، كونوا اكيدين غتشوفوا النتيجه اللي نتوما باغيينها في شعركم. فانا كنشجعكم على هذا الزيت هذا سواء ليكم او لبنياتكم، يعني البنيات يكونوا فوق من 5 سنين من الاحسن، حيت هاد الزيوت شويه تيكونوا قاصحين ما كنخلطوهم ما والو. البنيتات يكونوا من 5 سنين الفوق
تستعملوها ليهم. اما البنيتات اللي قلوا من 5 سنين فكندير لهم الخلطه ديالهم اللي كتكون خفيفه على الفروه ديال الراس ديالهم وعلى شعرهم حيت مازال صغار. هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو هذا. المهم بغيت نبارطاجي معكم هاد الزوج بما انني جيت معصر وشاركت معكم هاد المعلومات هادو. وحنايا ماشي فاتحين المحل يعني كنبيعو ونشريو، كما غتشوفوا معايا شادين المحل. حنايا جينا لداخل كنعصرو وشادين حيتاش محترمين هاد الحجر الصحي بالحق الضروره والكيان هذا معنا ما نديرو. يعني خصنا نليفريو الناس. الخدمه كنكون ملزومين بها. توقفنا شهر ودابا رجعنايا نكملوا العمل ديالنا. كنصيفطوا الناس اللي في المغرب في الامانه والناس اللي هنايا في طنجه كنليفريو لهم حنايا حتى لباب الدار غراتوي. وسميتو شنو اخر الناس اللي خارج المغرب كنعتذروا منهم بزاف بزاف بزاف. يعني ما لقيت لهمش شي وسيله باش غادي نصيفط لهم حيت الحدود نتوما كتشوفوا شادين الديوانه. ملي غادي يفتحوا ان شاء الله فانا راه غادي نصيفط لكم السفاري ديالكم. واللي باغي يكوموندي حيت بزاف ديال الاخوات حاطين الكوموند ديالهم فكنقول لكم صبروا معنا هاد الشويش اللي بقى ان شاء الله يرفع علينا ربي هاد الوباء هذا وحتى نتوما غتوصلكم المنتوجات ديالنا. وبالنسبه للبنات اللي كيبغيو يتبعوا الجديد ديالي والبرودويات اللي كنصايبو حيت واخا الكونفينمون ما وقفنيش من التصنيع ديال المنتجات جديده اللي هي رائعه بزاف بزاف والناس الحمد لله اللي خداوها بشهاده ديال الجميع كيشكرها. دخلوا الانستغرام ديالنا فيه دياموند ام او الصفحه ديالنا على الفيسبوك حتى هي سميتها دياموند ام وغادي تشوفوا الشهادات ديال لي كليون ديالنا وغتشوفوا البرودويات جدادين اللي كنبقاو نصنعوا كل نهار. منهم واحد لاكام ديال شامبوان خرجت هي وبديل الزيت ديالو. دابا نشاركها معكم هنايا في اليوتيوب. اسمحوا لي حيت كنتعطل في اليوتيوب ما كنحط لكمش فيديوهات بزاف. مي ان شاء الله غادي نرجع نواظب ونبقى نحط لكم فيديوهات حيت عندي بزاف ديال الافكار باغا نشارك معكم كيفاش تعرفوا البشره ديالكم كيفاش تفهموا المشاكل اللي كتعاني منها البشره ديالكم وتعرفوا شنو الحاجه الصحيحه اللي غادي تستعملوا لها حيت الاغلبيه غير كينوض وكيدهن كيسمع شي حد دار شي حاجه كينوض يديرها. بالعكس نتوما خصكم دابا تعرفوا المشكل اللي كتعانيو منه في البشره ديالكم اولا تصاحبوا مع البشره ديالكم بهذا المعنى وتعرفوها مناش كتشكي ومناش كتعاني باش تعطيو هذا الدواء اللي غادي يكون افيكاس ليها ويجي معاها ويعطيكم النتيجه. ماشي ضروري داكشي اللي جا معايا ولا جا مع فلان حتى غيجي مع كلشي، لا كل واحد والبشره ديالو. واخا تكون البشره ديالي دهنيه وديال داك الشخص دهنيه راه ما كيعنيش اننا نفس الدواء غادي ينفعنا بجوج، لا بالعكس غادي يكون الدواء يقدر يكون مختلف يقدر يكون بحال. المهم ديك الساعه غادي نعطيكم التعريف ديال الانواع ديال البشرات وشنو اللي كيصلح لكل بشره وشنو الطبقات ديال كل بشره. المهم هذا غيكون ان شاء الله في فيديوهات قادمه ان شاء الله. انا دايره لكم واحد البرنامج اللي هو كيقدر انا قريت عليه وكيقدر الناس اللي كيبغيوش يعطيو هاد البرامج بحال هكايا او هاد المعلومات بحال هادو يبغيو يديروهم. ما نعرف كاين اللي كيبغي حتى كان معلومه كاين اللي كيبغي مي انا غادي نشارك معكم هادشي هذا ان شاء الله. ونتمنى هاد لا فيديو هادي يكون خفيف على قلوبكم وما تنساوناش من التعاليق وتبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم والعائله ديالكم باش الصفحه ديالنا تكبر والناس كامله تستهدي ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم، تهلا فيديو في الاخر ان شاء الله.